وأستحضر هنا قول جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. عافاكم أنا في منطقة أيت عباس، عافاكم عاونونا. كانت تدوز هنا وكان. عافاكم أنا في منطقة أيت عباس، عافاكم عاونونا. كانت تدوز هنا وكاين البحار وكاين الهضاب. عافاكم لحقكم، عافاكم عاونونا شي حوايج وشي تقاش وشي الليبوط وشي الكبوط. عافاكم عاونونا الله يجزاكم بخير. هاد الجبال تصيح، كاين جبال وكاين هضاب كاين ثلوج. ما نكتبوا عليكم وحق الله، هنا كاين ثلوج والماء والمطار والمطار ديال الثلوج والهضاب والثلوج. عافاكم جيبوا لنا الحوايج والحبوطات والتقاشر والليبوط. حنا باردين في هنا فما منطقة أي عباس في إيمير. عافاكم عاونونا، عافاكم يجزاكم.